يا كبير لفينا البلد كلها عليها وما كلهاش. روح انت يا علي. حاضر يا كبير. ربنا يسلم. عمتي فين؟ اللي جابك دلوك يا شمس؟ عايز نعرف ان عمتي مش لاقينها واقعد ساكتة. يا ترى روحت فين يا فوزية؟ يا ترى روحت فين يا عمتي؟ ما هو مش معقول برضو يا زينب تكون تاهت ولا اختفت. هي مش عيلة صغيرة. ما تسكتي يا بتال، كفاية بقى، مش ناقصينك. ابني وبعد كده فوزية، بكرة يبقى ابني فوزية كمان، وما يبقاش في البلد كلها غير مروان وابنه وست الحسني والجمال. بس كفايه يا رجال، هو احنا فين ولا فين؟ احنا مش ناقصين مخك المريض ده؟ ما تهدي شويه. وماله؟ عشان افتكر، عشان كل ما افتكر انك مديت ايدك عليا يا زينب ما انساش حق ابني عبد الله. وانت كمان ما تنسيش نوح، ربنا يخليه كده ويبقى راجل مال وهدوم. لا يا حبيبتي، ده مش عشان تفتكري، ده عشان تفوقي من اللي انت فيه، وعشان تعرفي ان الصور اللي في مخك يا ريتال ده مجرد مرض. فاهمه؟ خد مرتك وامشي يا مروان، وانا لو جالي خبر هقول لك. يا ريت يا زينب ما كانش لك حد تعمل كده. اصبري عليا يا شمس، اللي هي عمتي فوزيه بس، وانا هقول لك هعدل لها مخها ازاي. هي لازم تفهم اللي هي فيه. مش لو لقيناها؟ وحياة أمي وأمك يا زينب، فوزية ما هنلاقيها. عارفة ليه؟ عشان أنت عايزة كده، وعشان أنت طلعتي نمرة، ونمرة كبيرة قوي. عمتك لو لفينا الدنيا كلها مش هنلاقيها. في الآخر بقى هيقولوا فوزية طفشت أو اتجننت أو سافرت الحجاز زي خالك عبد السلام. تقلقيش، ده دكتور مجرب. مين قالك اني خايفة اصلا؟ هي دي؟ انا. ودي على جوه. فلوس. والباقي بعد العملية. انت ايه اللي جابك دلوقتي؟ دخلت ست الحسن؟ دخلت. وقال لك العمليه هتاخد قد ايه؟ ساعة بالكتير. وماله؟ ادينا مستنيين عشان نروح نبلغ سبع الرجال. بقول لك ايه؟ احنا ما اتفقناش على الليله دي. ما تخافيش، انا عارفه انا بعمل ايه. ما تتكلم، ايه اللي حصل؟ اسالها. على ايه؟ انت هتستهبلي يا بنت، ما تنطقي. انت اللي مجنون، في حد يصدق صوفة؟ فيها مفيدة. الهانم متجوزاني ومتجوزة صوفة في نفس الوقت. قسما بالله ما حصل. وهو لو كذاب يعني كان هيجيله عين يجيلي البيت ويقول لي الكلام ده في وشي. انا مش عايز ولا كلمة زيادة. عايز يا فتحي، حد غيرنا وعمل عملتك دي كان دفنك تحت رجليك، ولا حد سأل فيك ولا ليك دي، وانت عارف. وانتي لولا ان انت ام عبد الحكيم ولد اخوي كان زماني دلوك رميكي في الرشاح، وبكره الصبح جتت التقعيم على وش الميه والكلاب بتنهش فيها. من غير فضايح ولا كلام كتير، طلقها طلقها. انت طالق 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 بالثلاثه. وهاكي تكوني فاكره انك هتكسري اختي شمس بجوازك من فتحي، ولا فتحي هياخدك ويطلعك لفوق. تبقي غلطانه وهبله وعبيطه، مش فاهمه اي حاجه في الدنيا دي. اللي زيك لما يتجوز ولد عبد الحكيم يفضل طول عمره يحمد ربنا بوس يد وشه وظهر، ويزهد الجواز ويغمض عينه عن الرجاله. اسمعي، انت تلمي حالك ومحتالك وتطلعي بره البلد، ما اشوفش وشك مره تانيه هنا. بره بره. شمس. امرك يا اخوي. اهو قدامك اهو، لو
خلعت مداسك وضربتيه بيه اعملك ده، خدي حقك منه. ايه هو ده؟ انتوا فاكرين نفسكم مين؟ انتوا فاكريني عبد واشتريتوه من سوق العبيد ولا ايه؟ ايوه يا فتحي، عبد واشتريناك من سوق العبيد. دخلت بيت عبد حكيم وانت ولا حاجه، شالك فوق راسه وعاملك احسن ما بيعاملنا، وجوازك بيته في الاخر طلعت اوسخ من وساخ. مش قلت لك قبلك ده تطلق شمس؟ طلقها بعد اذنك يا اخوي، حقك علي اني هتكلم. بعد اذنك يا حسن سيبوني معاه شويه. حاضر يا شمس. تعال يا حسن. لو واحدة غيري كانت عملت اللي اخواتها قالوا لها عليه، ولو واحدة غيري كانت خلت اخواتها يدفنوك حي، بس لا، انا بنت اصول. الاصول اللي انت ما تعرفش عنها حاجة ولا تعرف قيمتها. يا شمس بس ولا كلمة، انت تقعد وتسمع وبس. عارفة انك عايز تكبر وتحس انك بني ادم وعليه القيمة، عارفة انك حاسس انك اقل مننا، وان النقص اللي جواك ده يخليك تفرك وتاكل في نفسك. عايز تقول انا احسن من شمس واحسن من العيلة اللي انت منها واحد واحد. لسه ليك عين تتكلم بعد كل اللي عملته؟ خسارة. أنا كنت فاكراك هتقول لي معلش يا شمس. سامحيني يا ست الستات، حقك عليا. وأنا كنت هقوله ماله، عشان خاطر اللي في بطني. ما هو أنا عملت إيه أنا يا شمس أكتر من اللي إخواتك عملوه؟ اتجوزت واحدة تانية؟ طب ما هم اتجوزوا تانية وتالتة. عارف أنت عملت إيه؟ هقولها لك لتاني مرة، بس دي هتكون آخر مرة. أنت عايز تعيش معايا ولا لا؟ بص يا فتحي، أنا جواز مش هتجوز تاني، وقلبي أنت كسرت واتقفل خلاص، بس اللي جاي دي أهم من الدنيا كلها. ولو عقلك مش جايبك أديني بقول لك أهو، يمكن تفهم. أنا كنت ممكن أقول لك طلقني ما عايزاكش، ومروان ولا حسن كانوا هيخلوك تطلقني غصب عنك، بس فكرت في ولدك لما يكبر ويسأل عنك هقول له ايه؟ مروان ولا حسن اخواتي، وانا نن عينهم من جوا، كل واحد فيهم يشيلني على راسه ويفديني بروحه، لكن ولا حد فيهم هيحب ولدك زيك.